نشوف دلوقتي المرمر. المرمر ده صوت باثولوجيكال بسمعه لما الدم يعدي في فتحة ضيقة أو لما يرجع. يبقى لو عندي في أي فالف ستينوزيس، على سبيل المثال لو عندي ستينوزيس في الميترال فالف، يبقى إمتى المرمر يحصل أو أسمعه؟ لما الدم يعدي كده. مش احنا قلنا المرمر ده ممكن أسمعه لما الدم يعدي في فتحة ضيقة أو لما يرجع. لو عندي ميترال ستينوزيس الدم هيعدي كده في فتحة ضيقة فيعمل لي مرمر. لو عندي ميترال انسفشنسي فالدم هيرجع كده فيعمل لي مرمر. طيب يبقى لو قلت ميترال ستينوزيس، نوع المرمر سيستوليك ولا دايستوليك؟ هقول دايستوليك ليه؟ علشان ستينوزيس معناها ضيق في الميترال فالف، فامتى الدم يعدي في فتحة ضيقة هيكون في اتجاهه الطبيعي أثناء الدايستول، لما الأتروم ينقبض، ده أثناء الدايستول. فيبقى الميترال ستينوزيس بيسبب دايستوليك مرمر علشان الدم أثناء الدايستول هيعدي من الأتريوم للفنتريكل خلال فتحة ضيقة اللي هي الميترال فالف. طب لو ميترال انسفشنسي هيكون سيستوليك مرمر. ليه؟ عشان الدم امتى يرجع كده؟ أثناء السيستول من الفنتريكل للأتريوم. تمام؟ الأورتيك العكس، لو عندي أورتيك ستينوزيس يبقى يحصل مرمر أثناء السيستول عشان الدم هيعدي كده فتحة ضيقة أثناء السيستول. طب لو عندي أورتيك انسفشنسي هيكون دايستوليك مرمر عشان الدم يرجع أثناء الدايستول. يبقى ميترال ستينوزيس يعمل دايستوليك مرمر، ميترال انسفشنسي يعمل سيستوليك مرمر، اورتيك ستينوزيس يعمل سيستوليك مرمر، اورتيك انسفشنسي يعمل دايستوليك مرمر. نفس الكلام في البلمونري والترايكاسبيد فالف. نخش بعد كده على المرمر اللي بسمعه نتيجة الاتريال سيبتوم ديفكت. انا عندي دول الاتريومز بينهم سيبتوم حاجز اسمه انتر اتريال سيبتوم، ودول الفنتريكلز بينهم حاجز برضو سيبتوم اسمه فنتريكولار او انتر فنتريكولار سيبتوم. لو طبعا الانتر اتريال سيبتوم ده في الجنين وفي بطن امه بيكون في فتحة علشان اللنجز مش شغالة، تمام؟ بس بعد ولادته المفروض دول بيلحموا ببعض وخلاص بيتفصل الرايت اتريوم عن الليفت اتريوم بعد الولادة. اللي حصل ان بعد الولادة ما حصلش اللحام ده ففضلت مفتوحة، فده هيسبب لي ظهور مرمر. ازاي الميكانيزم بتاعة المرمر ازاي بيحصل؟ طبعا البريشر في الليفت اتريوم اعلى من الرايت اتريوم، فاثناء الدايستول الدم بيمشي كده عشان الضغط هنا اعلى من هنا، فكمية الدم هنا زادت. فاثناء الدايستول برضو كمية الدم طالما هنا زادت هتنزل في الفنتريكل، يبقى اثناء الدايستول الضغط هنا اعلى من هنا فعدى الدم كده ثم كده، فكمية الدم هنا بقت اعلى من النورمال. بدل ما هي خدت الدم بتاع الرايت اتريوم بس، لا خدت الدم بتاع الرايت اتريوم وشويه من الليفت اتريوم. تمام؟ فالدم هنا زاد عن النورمال، فلما يزيد عن النورمال اثناء السيستول الدم اللي هيعدي في البلمونري ترانك اعلى من النورمال، فيعمل توربulence، يعمل زي كده انت عندك ماسوره كان بيعدي فيها مثلا 100 لتر ميه، انت عديت فيها 150 لتر، اكيد هتسمع صوت اعلى علشان كمية المية زادت، فبالتالي كأنها عدت في فتحة ضيقة. تمام؟ فده يعمل سيستوليك مرمر. ليه سيستوليك؟ عشان كمية الدم هنا الزيادة هتعدي في البلمونري ترانك أثناء السيستول لما الفنتركل ينقبض. نشوف الصورة التانية تبين أهو، خلاص الدم عدى من هنا لهنا ثم هنا، فكمية الدم هنا زادت عن النورمال. فلما زادت عن النورمال أثناء السيستول، شايف الاعوجاج الصغير ده معناه توربulence، معناه الدم زيادة عن اللزوم عدى في البلمونري ترانك فسبب لي سيستوليك مرمر. يبقى تاني، انتر اتريال سيبتوم حاجز بين الاتريومز، بيبقى فيه فتحة دي ابنورمال مش طبيعية. الفتحة دي بتسبب مرور الدم اثناء الدايستول من الليفت اتريوم للرايت اتريوم ثم للرايت فنتريكل اثناء الدايستول، لان الضغط هنا اعلى من هنا، فالدم عدى كده ثم كده، فكمية الدم هنا اعلى من النورمال. فاثناء الدايستول لما الفنتريكل ينقبض كمية الدم اللي هتروح للبلمونري ترانك أعلى من النورمال، فهتسبب توربulence، هتسبب صوت في مرور الدم لأنه أعلى من الطبيعي. الصوت ده أثناء مرور الدم من الرايت فنتريكل للبلمونري ترانك. نخش على المرمر اللي بعده نتيجة ديفكتس في الفنتريكولار سيبتوم. برضو قلنا بين الاتنين فنتريكلز في مين؟ سيبتوم اسمه انتر فنتريكولار سيبتوم أو فنتريكولار سيبتوم.
السبتوم ده ممكن يكون فيه نيكروزز او دامج، فنتيجة الضغط العالي في الفنتركل ممكن يسبب فتحة في السبتوم ده. اثناء السيستول الضغط بيكون اعلى في الليفت فنتركل من الرايت فنتركل، فبيسبب مرور الدم كده فيعمل مرمر. يبقى المرمر هنا بسبب مرور الدم من الليفت فنتركل للرايت فنتركل اثناء السيستول. المرور ده غير طبيعي فهيسبب لي مرمر. موضح في الصورة دي اهو، الفتحة ديت اثناء السيستول الاتنين هينقبضوا، بس الضغط هنا اعلى من هنا فهيسبب مرور الدم كده، فالمرور ده غير طبيعي فيسبب لي المرمر، وده سيستوليك مرمر. نشوف اخر مرمر نتيجة مرور الدم من الاورطة للبلمونري ترانك. المفروض الاورطة والبلمونري ترانك مفصولين عن بعض، لكن بيحصل حاجة اسمها ارتيريال داكت بين الاتنين، فتحة بين الاتنين، فبتوصل الدم بتاع الاورطة مع الدم بتاع البلمونري ترانك. اكيد ضغط في الاورطة اعلى من البلمونري ترانك، فاثناء السيستول الدم بيمشي من الاورطة للبلمونري ترانك، واثناء الدايستول برضو الضغط بيكون في الاورطة اعلى من البلمونري ترانك فبرضو بيمشي. يبقى الدم بيمشي من الاورطة للبلمونري ترانك في السيستول وفي الدايستول. ليه؟ لان دايما الضغط بتاع الاورطة اعلى من البلمونري ترانك، فدايما الضغط هيفضل ماشي من الاورطة للبلمونري ترانك في السيستول والدايستول. يبقى ده سيستول ودايستول مرمر، بيبقى شغال في السيستول وفي الدايستول، بسمعه في السيستول وفي الدايستول، اسمه ماشينري مرمر. ماشينري مرمر. ايه السبب بتاعه؟ الارتيريال داكت، الفتحه اللي بين الاورطه والبلمونري ترانك، بتسبب المرور الدائم للدم من الاورطه للبلمونري ترانك اثناء السيستول واثناء الدايستول. ودي هنا الصوره بتاعت مرور الدم من الاورطه للبلمونري ترانك، هيفضل دايما شغال علشان دايما في دم هنا ودايما في دم هنا، ودايما الضغط هنا اعلى من الضغط هنا.